تخيل معايا واحدة كتعلن أنها حامل، وفي نفس المنشور تقريبا كتقول لك راه مطلقة. هاد الشي بالضبط اللي وقع مع يسرا ماروكينو وعثمان، والناس كاملين بقاو مصدومين. القصة بدات من اللي يسرا خرجت برسالة طويلة في السوشيال ميديا أكدت فيها أن الطلاق وقع رسميا من شهر مارس 2026، ولكن المفاجأة الكبيرة أنها في نفس الوقت أعلنت أنها حامل. وهنا الناس بداو يطرحوا 1000 سؤال. يسرا قالت بالحرف تقريبا أن الجنين أمانة بينها وبين عثمان، ولكن بشرط أن الأب يتحمل المسؤولية ديالو كاملة. هاد الجملة بالضبط هي اللي خلات المتابعين يحسوا أن العلاقة ما سالاتش بشكل هادئ. من بعد عثمان حتى هو خرج ورد على الموضوع، وقال أن الطلاق جاء بناء على رغبة الطرف الآخر، وأكد أنه فرحان بالحمل وغادي يتحمل مسؤولية كاملة تجاه الطفل. باركوا لي وفرحوا لي، ميم حتى الناس اللي كان عندي معاهم خلاف كنبغي نشكرهم على المتمنيات ديالهم الخالصه. مسألة كنتو كتسولوني عليها شحال هادي ديال علاش ما دويتيش علاش ما قلتيش انك كنتي حامله وما كنتيش كتجاوب. كنبغي نطلب منكم المسامحه في هذه القضيه، لانه فعلا ما كانش الخاطري. كنت كندوز من واحد الظروف صعيبه، يعني بدايه الحمل ديالي تقريبا كل دوزتها دي سينيومون براتيكمون. كانت عندي اون غروسيس ريسكي، كانت كل نهار في بدايه الحمل كندوز بدي سينيومون، كان كيجيني نزيف. الميدسان كل مره كيقول لي اليوم اغي دو غروسيس، غدا اغي دو غروسيس، بعدو اغي دو غروسيس. كنت ساكنه على الطبيعه، فلذلك انا ما بغيتش نبريسيبيتي لي شوز. قلت المهم الله اعلم، خلي حتى الامور تستاقر. ما كنشكيش عليكم ولا كنبكي عليكم ولا تقولوا دي مالاش تجي تطلق علينا طاقه السلبيه. انا فقط تجربه دازت، فهمتي، بحلوها وبمرها. انا فقط غير كندردش معاكم. بون اي سي افيري اون فينال باللي كان عندي ان نيماتوم في اليوتيروس. النيماتوم هو شكل ديال ورم دموي الفل الرحم، هو اللي كان سبب ديال هذا النزيف. المهم انا خديت بعدا كي خديت التريتمون بديتو بقى شويه داك النزيف مرة كيجي كيمشي كيجي كيمشي. هادشي علاش بالضبط انا كنت شويه في لي ريبونس ديالي متحفظه خصوصا الموضوع. كنعتذر فعلا كنعتذر، ولكن فريمون ما كانش الخاطر. ماشي كاسيون ديال عين ولا تخربيق، هذا هو المشكل الحقيقي اللي كان عندي. واحد اللقطه راه كانت دوزت شحال هادي، كنت لابسه فيها لو نوار، كنت كنبكي. هذيك النهار بالضبط هي فين كانوا جاوني دي سينيومون اللي مجهدين. ديك اللقطه علاش كنت كنبكي باسكو درت بحال هكا ما لقيت حتى واحد حدايا. في ديك اللحظه شويه بديت كنلوم في راسي، شويه بديت كنعير في راسي، كنقول شو الكلبه دابا تي غارقه راسك. وشويه وانا نتفكر جاتني واحد لحظه ادراك ونقول لا حبسي دابا انت ما معاك حد، معاك اللي خلقك منك اللي خلقك. هضري غير مع اللي خلقك، ما محتاجه اصلا حتى شي واحد في هذه اللحظه من غير اللي خلقك. كنهضر كنقول يا ربي غير الا كان ولد الدنيا خلي، ما كانش ولد الدنيا انا قابله غير ما نبقاش في هذا لو سيركل هذا. كل شيء فات، ولكن حاجه واحده اقتنعت بها، انه اللي مع ربي عمره ما كيخيب، ما كيتسنى من حد، ما طالب من حد، ما معشم في حد، حتى ربي تا هو ما كيحوزو على حد. هذيك اللحظه اللي كنت فيها بوحدي حسيت بحال ربي كيقول لي انا اللي كاين، ما كاين حتى واحد، كاين غير انا اللي في يدي نعاونك، انا اللي في يدي نعتقك، انا اللي تطلبيني، انا اللي ترغبيني، انا اللي تبكي عليا، ما كاين حتى واحد من غيري. هي الصراحه احسن حاجه ممكن توقع للانسان هو il dépend juste من اللي خلقه. نهار كيطيح كيلقى اللي خلقه، نهار كيهز يديه كيطلب اللي خلقه. وفعلا ربي كان معايا وما خلانيش، وكان لي السند، وكان لي الامن، وكان لي الامان، وكان لي العطاء لا محدود ولا مشروط. اي حاجه جات من عند الله انا بعدا شخصيا كنآمن بها، راضيه بها 100%، قابله بها 100%. انا مخليه في حياتي، كنخلي ربي هو اللي يمشيني، ماشي انا اللي نمشي راسي حيت انا ما كنعرفش نمشي راسي كنحاول نفهم بعض الرسائل الالهيه اللي كيبغي يوصل لي ربي من خلال بعض المواقف كنطيح فيهم. حنا راه كاع كيوقع لينا بحال هكا، غير كاين اللي كيفهم وكاين اللي ما كيفهمش، ولا تعطلات شي حاجه فيها خير، وكل حاجه وتوقيتها الالهي هذه كنآمن بها. خلي ربي يتكفل، وغتحس يا اختي بواحد السلام داخلي فيزافي لاي مبتغى ولا امنيه تمنيتيها من الداخل ديالك.